تخيلي تكوني حاملة والشخص اللي ثقتي فيه هو اللي غادي ينهي حياتك. في 2022 قصة صدمت أمريكا بالكامل. ليز دود، شابة كانت كتسنى طفلها حامل ب8 شهور، أيام قليلة فقط تفصلها عن الولادة، ولكن الصديق السابق ديالها جعل حياتها ولكن ليس بنية جيدة. في ليلة واحدة غادي يدخل الدار وغادي يفصل لها راسها على الجسد ديالها. الشرطة قالت أن التفاصيل كانت صادمة لدرجة يصعب تصديقها. بعض القصص أحيانا كتفكرك أن الخطر كيكون قريب بزاف.